في عالم مليان بالصراعات بين البشر والشياطين، من قبل بطلنا اللي ضحى بكل حاجة علشان يحمي البشرية من خطر الشياطين، وبعد ما بينتصر البشر اللي حماهم خافوا منه واعتبروه خطر جديد عليهم. والقصة اللي معانا النهارده بتبدأ من هنا مع ليو، هو بيقرر يعمل خطوة غير متوقعة ويروح يعرض على أكيدينا انه ينضم ليها ويساعدها ترجع جيشها. هل هتوافق على عرضه؟ وهل ليو هيلاقي هدفه الحقيقي وسط مملكة الشياطين؟ ده اللي هنعرفه النهارده في حلقتنا. بتبدأ قصتنا مع ليو البطل السابق وهو في طريقه وسط التلج بيحاول يوصل لقلعة أكيدينا ملكة الشياطين، وهو نفسه مش مصدق انه رجع للمكان ده تاني بعد ما المعركة الكبيرة اللي دارت بينهم. لما وصل القلعة كان المكان كله متدمر والغرف الملكية بقت مجرد أطلال، ولما دخل غرفة الملكة ولا لقاها قاعدة وسط الدمار ووراها الجنرالات الأربعة. الغريب ان محدش منهم اتعرف عليه رغم انه كان العدو القديم. ليو استغل الفرصة دي وعرض على أكيدينا انه ينضم لجيشها اللي هو نفسه دمره في الحرب اللي فاتت، وبيستخدم قوته علشان يدي لها مملكة قوية تقدر تواجه البشر. بدأ يستعرض قدراته وقال انه متقن لكل انواع السحر حتى السحر الأسود، وان جيشها في موقف صعب حاليا بسبب اللي حصل في الحرب. كان ليه متوقع انها توافق على العرض المغري ده، لكن اتفاجئ انها هجمته وقالت له انه مستحيل تضم حد زيه لجيشها وانه اخر واحد ممكن تضمه، وكل ما يحاول يقنعها بحاجه كانت بترفض بعناد. وفي الاخر الجنرالات قرروا يطلعوا بره القلعه وقعد يتوسل لهم علشان يدوا له فرصه، وبيوافقوا يقابلوه من وراء أكيدينا. وقتها قرر ليو يعرفوا من نفسه ويحكي لهم قصته. حكى ليهم انه لما قرر جيش الشياطين يهاجم المدينه الملك عينه هو مجموعه من النخبه علشان يوقفوهم، لكن كان هو الوحيد اللي فعلا قادر يقف قدامهم والباقيين كانوا مبتدئين. وبرغم الصعوبات حاول يساندهم ويستحمل خناقتهم في كل مكان يروحوه، بس اكتشف انه كان ممكن ينقذ العالم بنفسه بدل ما يضيع وقته معاهم. وفي النهايه اتساب لوحده يحارب جيش الشياطين لحد ما غلبهم. واحد من الجنرالات واسمه ادوارد رد عليه وقال له ان أكيدينا مش عايزه تقبل طلبه بسبب اللي حصل زمان، لكن ليو قال انه يتغير وعايز يبدا من جديد وان قوته هتكون مفيده ليهم بما انهم عارفين انه غلبهم قبل كده، وطلب انهم يدوا له فرصه يثبت لهم قدراته. ادوارد عجبته الفكره لانه كان دايما بيحب الاشخاص الاقوياء، وافتكر لما حارب ليو لاول مره وكان شايفه اقوى حد في الجنرالات، وما كانش ليو عارف نتيجه المعركه تبقى ايه لو كان حاربه بالسيف، بس بسبب طبيعه جسمه القويه اللي ورثها من جنسه. وسالوا ليو ازاي شخص بقوتك يبقى تابع لأكيدينا. رد على ادوارد انه بيحب القتال والمبارزه وكونه ملك هيشغل عن متعه القتال، والاهم من كده انه يبعده عن بنته اللي بيحب يقضي وقت معاها. بعدين الجنرال ميلينيس اتكلم مع ليو وقال انه عايش دايما لوحده، بس ليو رد عليه قال له انت اخر واحد تتكلم عن الوحده. وكان ميلينيس تاني شخص حاربه ليو بعد ادوارد، وكان معروف بسرعته الجنونيه اللي خلت ليو يستغنى عنه انه يدخل معاه في نزال سرعه ويدمر بيه المكان كله. والفكره دي كانت سبب انه دمر معالم تاريخيه في المدينه وقعد يعتذر لهم. اما ليلي كان اول لقاء بينها وبين ليو غريب لانها كانت فاقده الذاكره ومش عارفه هي مين. ليو اهتم بيها لحد ما في يوم افتكرت انها جنرال في جيش أكيدينا وهجمته بعدها، لكن لما غلبها بدات تلزق فيه وتتبعه في كل مكان بسبب تقليد عائلتها انهم التزموا بالوفاء للشخص اللي يغلبهم. واخيرا الجنرال ستينا كانت اقوى من الباقيين بفضل مخزون السحر الكبير وتقنياتها المتقدمه، بس ليو قدر يستخدم تعويذه سحريه تختم كل سحر حوالين المنطقه، وده خلاها تفقد قوتها لدرجه انها بقت ضعيفه جدا وبدت تعيط وما عرفتش تاثر في ليو. بعدها حاولت تغير الموضوع بسؤالها عن سبب رغبته في الانضمام لجيش أكيدينا وهو اللي كان غلبهم قبل كده. حكى لهم ليو عن اللي حصل لما رجع للمدينه بعد ما غلب أكيدينا. توقع الناس يستقبلوه كمنقذ لكنه بداوا يخافوا منه يعتبروه وحش وحتى شككوا في كونه بشر. وفي يوم الملك طلب انه يسيب المدينه علشان الناس مش عايزينه بينهم، لكن شكروا على جهوده في حمايه حجر الفيلسوف. ليو مشي هو تايه ومش عارف مكانه في العالم ولا هو بيدافع عن مين. وبعد شويه سمع ان أكيدينا بتدور على محاربين جداد للجيش، ففكر ان دي فرصته الوحيده وبدا انه يجهز خطابه اللي هيقول على أكيدينا ويتدرب عليه كويس، وبعدها بيجي الباقي هم عارفينه. بعد ما سمعوا قصته ستينا قررت تساعده بشرط انه يقضي فضل التدريب لمده شهر تحت اشرافها ويثبت انه يستحق الانضمام ويخلي ده سر عن أكيدينا. بيوافق ليو على الشروط وسأل عن المطلوب منه، فقالت له انه محتاجين يبداوا تصليح القلعه وتنظيم الجنود الجدد ويحط ميزانيه جديده للجيش اللي اتدمر بسببه. ليلي كمان كانت مسؤوله عن الامدادات، ولما ليو بيسمعها عرف الوضع قد ايه سيء فقرر ياخد كل ده بجديه ويبدا في تعليمهم كل حاجه يعرفها. وبدا رحلته الجديده بين الشياطين، لكنه كان مصر يعرف ليه أكيدينا قررت تبقى في ارض البشر رغم هزيمتها، واللي قيدت جيشها انها ما تقتلش ابرياء. وبيبدا اول يوم ليلو في القلعه وكان متدرب عايز يثبت نفسه، بيصحى بدري علشان يشوف ايه المهام اللي عايزه تتعمل، وبيروح لستينا يصحيها وبتبقى رايحه في النوم مش قادره تقوم، فبيغير صوته لصوت أكيدينا وبيسالها عن اخبار الموظفين
جداد وعملت معاهم ايه. اول ما بتسمع ستينا الصوت كدينا بتقوم مفزوعه من النوم وبتفضل تعتذر لكدينا اللي فاكراها قدامها ان جاله متقدمين كتار وهي سهرت عليهم طول الليل بس لسه ما خلصتهمش. ولما بتفوق من نومها شويه وبتاخد بالها ان اللي قدامها ده ليو بتضربه بتعويذه قوه انفجارها بيصحي كدينا من النوم وفاكره ان القلعه بتتهاجم. بس لما بتلاقي ضرب في اوضه ستينا افتكرتها حلم بكابوس وكملت نوم. بيسالها ليو ليه ما خلصتش ولا لحد دلوقتي، فبتقول له ده بسببه وبتهاجمه. فبيلاحظ من ضرباتها الضعيفه ان الضغط كان كبير عليها. فبعد ما غلب جيش الشياطين كتير منهم سابوا معاهم ورجعوا، وكان لازم حد من الجنرالات ياخد مهامهم دي، والوحيده اللي كانت تقدر تاخدها هي ستينا. وبسبب دي دلوقتي ما عرفتش تعلم حد وبقت بتعمل الشغل كله بنفسها. بتجهز ستينا نفسها علشان تروح تخلص الشغل الورقي اللي معاها، ولما بتوصل بتلاقي ليو ماسك قايمه وبيقول لها ما فيش حد يساعدك في القايمه الطويله، فبتقول له ان ما فيش حد غيرها وبينوي هو يساعدها وبيختار مهمه شحن مفاعلات بالطاقه السحريه. مهمه زي دي ما ينفعش يعملها غير اللي صمم المفاعلات، ولو حد غيره جرب يشحنها هتنفجر. فبيطلب من ستينا انه يعملها عن طريق انه ينسخ طول سحرها الموجي ويشحنها هو، وهي بتوافق على طول. فبيسالها في كام مفاعل، فبتقول له بسبب نقص موارد القلعه ما فيش غير 4 بس حاليا. بيقول لها تمام مش هياخدوا وقت يا دوب 2.5 ساعات. بتقول ستينا انها بتعملهم في اقل من ساعه، فبيقول لها ما تلاقيش هعملهم وثق فيا. وبيحول نفسه شكل جندي وبيمشي، بس قبل ما بيمشي بيطلب منها ياخد لقب مساعد الجنرالات وده هيسهل الدنيا عليه. وبيسألها يختار لنفسه اسم، بس ستينا بتتعصب عليه وبتقول له خلصنا بقى وروح يعمل المفاعلات. بيخرج ليه للمفاعلات، ولما بيخرج بيقابل بنت اول ما بتشوفه بتجري بعيد، وفي نفس الوقت كانت كدينا مجمعه بقيه الجنرالات وبتطلب منهم يساعدوا ستينا، بس من الناس بيقول لها مهما تعمل هتفضل برضه تضغط نفسها. وبعد نص ساعه بيرجع ليو لستينا وبيقول لها انه خلص المفاعلات، بتبقى عايزه تديله مهمه كمان. بيقول لها انه عايز يريح علشان بقاله كتير ما استخدمش سحره، وبيراقبها بتعويذه ليه بيعرف هي بتعمل ايه. بيعدي ساعه ولسه مش عايز يقوم برضه، وكل ما ستينا تطلب منه ما يرضاش يعمل حاجه. وبعد الساعه كمان بتتعصب عليه وبتقول له مجرد كسول ومش هينفع جيشهم خالص، وبتبقى خلاص هتضربه بتعويذتها. بس الباب بيخبط وبتدخل منه البنت اللي كانت جريت قبل كده واسمها دينيت، وكل ده كان مخطط من طرف ليو علشان يكسب ثقه الجنرالات. لما بتدخل دينيت بيسالها عملت ايه، فبتقول انه مهمه شحن المفاعلات تمت بنجاح من غير اي مشاكل. فبتسالها ازاي شحنتيها وانت عارفه انها ممكن تنفجر. بيبدا ليو يشرح لها انه لما سابها راح جاب حجر كريم وشحنه بسحر فيه الطول الموجي بتاع ستينا، علشان الاحجار السحريه بتقدر تحتفظ بالطول الموجي لاجل غير مسمى، ولو حد استخدمها بيبقى سحره زي سحر صاحب الطول الموجي الاصلي. وبعد ما شحنه قابله مشكله وكانت لي اللي شافته وضيعت وقت وهو بيحاول يخلص منها. بعدها خد دينيت للمفاعلات وفهمها مهمتها وطلب منها تجيب ناس في مستواها علشان يساعدوها في شحن المفاعلات. وبعدها كان بيقول لستينا ان الضغط عليها كبير جدا وده كان على دينيت كمان، فمن النهارده دي هتبقى مهمتها هي والناس اللي جابتهم، وبما انها اول مره فمش هيحاسبهم على التاخير اللي حصل منهم. بتقول لها دينيت انها كانت على طول نفسها تساعدها في حاجه علشان ستينا بتراك نفسها دايما ومش بتطلب مساعده من حد، بس هي ما كانش عندها شجاعه للاسف انها تقول لها، ولما لقت الفرصه دي مسكت فيها. بتشكرها ستينا على مشاعرها ومجهودها وبتطلب منها تمشي تشوف بقيه مهامها. ولما بتمشي بيقول لها ليو انه خلص من مشكله المفاعلات في 2.5 ساعات زي ما قال لها هو، ودلوقتي ما بقتش محتاجه حتى تفكر فيهم. بتساله ستينا ليه ما رضيش يقول لها، فبيرد انه لو كان لها كانت هتسيب كل حاجه في ايديها وتروح تطمن عليهم، وده ما ينفعش منها كرئيس، وانها لازم تثق في اعضاء الجيش اللي مختارهم ولازم تحط ثقتها فيهم وتديهم الشغل بينهم يعملوه هم، وانها لازم تدير المكان بطريقه ما توقفش حتى لو هي ماتت في يوم. بتشكر ستينا علشان حل لها مشكله المفاعل، بس بتقول انه برضه كان قاعد مش بيعمل حاجه طول المده دي. بس اللي بيقول لها مين قال لك انا كنت براقبك بقالي 2 ساعات وفي الفترة دي عرفت انت شغالة ازاي، وبيديها ورقة وبيقول لها المهام اللي متعلم جنبها بالاحمر دي تقدري تديها لحد يعملها، ولو ما عرفوش يعملوها علميهم. بتاخد ستينا من ورقة ومخبيها وشها فيها، وبعد شوية بتشكر ليو اللي كان سرحان في خريطة لمدينة لاغو اللي لقاها على مكتب، وفي صعوبة نال اكلها الحلو للقلعة بسبب بعدها. بتقول ستينا ليو ان كل ده حصل بسببه وما كانتش عارفة تعمل ايه من غيره، بس ليو بيقول لها انه حاليا العمود اللي شايل مهام الجيش، فلو حصل لها حاجة الجيش كله هيقع، فما كانش لازم تشكره على حاجة، هو في الاخر عمل دوره بس. وبيقول لها لو عايزة حاجة منه تبقى تناديله، وبيسيبها ويمشي. ومش بتطول ستينا في استدعاء ليه، وفي نفس اليوم بالليل بتناديه علشان تقول ان ليلي رايحه تجيب الامدادات من مدينه لاغو، والوضع مش احسن حاجه. ولما بيشوف خطه المهمه اللي ثابتها بيقلق ليو اكتر من المهمه دي، خصوصا ان موارد القلعه قربت تخلص ولازم تيجي الامدادات دي. وبنعرف ان قبل 300 سنه قرر ملك الشياطين ان يغزو عالم البشر في الوقت ده، وبعد ما خلصت الحرب عرف سكان عالم الشياطين انهم يلاقوا طريقه يعيشوا بيها مع البشر، وكان شعب التنين من ضمن الاجناس دي. بس مع الوقت بدا البشر في اضطهاد شعب التنين، وقرروا انهم يروحوا لجزيره لاغو، وفضل موضوع الاضطهاد ده مأثر فيهم. بس لما جت لهم اكيدينا علشان تضمهم في صفها رحبوا بيها جامد ودعموها كمان، وده خلى جيش اكيدينا كان قادر انه يحارب البشر لمده اطول. وعلشان كده طلبت ستينا من ليو انه يروح هناك، لان ليلي لوحدها مش كفايه،
بس ليو بيسألها طب ليه ادوارد ما يروحش هو؟ ما هو من شعب التنين والمفروض الدنيا تبقى سهله معاه. بس ستينا بتقول ان القلعه محتاجه علشان يحميها، ولو راح يعمل كل حاجه هناك لوحده ومش هيبقى فيه فرصه للجيش ولا حتى الليل انهم يتدربوا. وبيروح ليو مع ليلي كمشرف وبتطلع عينه هناك وبيتلففوا المدينه كلها مع الجيش بيلموا المؤن وبيرجعوا بيها جري للبوابه. وكان في فرد من الجيش بيقول ان المؤن كتيره وعايزه وقت تتنقل، بس هي بتقول له مش مهم وبياخدوا راحه لبكره. وما بياكلوا بيحس ان ده كان كله غلط والمفروض ان المؤن ما ياخدش الوقت ده كله، خصوصا ان في بوابه على طول القلعه وعدد الجيش كبير. لو كل واحد اتحط في المكان اللي يناسبه المفروض ما ياخدش يوم او يومين. وبيحاول يدي اوامر الجيش بس ما حدش بيسمع كلامه علشان هو مش مسؤول. بعدها بيدخل خيمته وهو مش عارف يعمل ايه طول ما هو معهوش صلاحيات. وفوق كل ده اهل المدينه بداوا يتضايقوا منهم علشان ليلي بوظت لهم المدينه وبقى خايف انه يخسر التحالف معاهم. وبتدخل عليه ليلي بتفتكره تعبان فبتخرج تدور له على دواء، فبيقول لنفسه انها بنت طيبه بس لو تركز مجهودها ده في الشغل وهنا بتجيله فكره. لما بترجع ليلي بتلاقيه تعبان جامد وفي تعبان عضه، وعلشان يتاكدوا له ان الخطه هتنجح اختار تعبان ما فيش حد في المدينه يعرف يعالجه. وبيقول ليلي ان العلاج الوحيد في الجانب الغربي. بتجري ليلي علشان تروح تنقذه، وكل ده ضمن مخططات ليو علشان تطور شخصيتها وبيراقبها من خلال سحره. بتتحول ليلي لذئب ابيض كبير متعارف عليه في عشيرتها، بس ليو ما كانش عارف فيها ليه بتقدر تتحول ليه، هل هو شيء مميز ليها ولا لا، ولا في اي حد في عشيرتها يقدر يعملها. وبتوصل ليلي لاول عقبه ليها حطها ليو، وكان الطريق مقفول بصخره حط ليو عليها سحر يمنع الضرر الجسدي عليها. وكان الحب الوحيد علشان يتشال ان ليلي تروح تنادي على حد وما تلاقيش حد بيساعدها، وبيفضل ليو مستنيها تنادي الجيش يساعدها، بس هي بتختار الطريقه الصعبه وبتفضل ورا الحجر لحد ما بتكسره. وكل ده ليو مش فاهم هي ليه عملت ده كل ده، كان ممكن تروح تنادي اي حد في اقل من دقيقه، بس هي اختارت انها تقوم بكل حاجه بنفسها. وبتوصل للفخ الثاني واللي كان عباره عن سلالم لا نهائي كل ما تدمرهم بيتجددوا. كان مستحيل بالنسبه ليلو انها تعدي الفخ ده لوحدها، فلازم يكون معاها حد بحاسه شم كويسه يقول لها مكان مركز السلالم اللي بيخليهم يتجددوا، او حتى ساحر جليد يفتح لها الطريق عشان توصلوا للمركز. بس برضه ليلي بتعدي لوحدها وبتوصل للحد الثالث، وهنا ليو بيقرر يتدخل وبيظهر هو متنكر، وكان مصمم الفخ الثالث باستخدام ارواح الارض علشان يعمل جرف صخري كبير ويبقى مستحيل انها تنط من فوقيه. وبيعرض على انها تاخد مساعده اصدقائها، وان لو مش عارف تعمل حاجه لوحدها مش مشكله انها تطلب المساعده من غيرها. وبتجري ليلي تطلب المساعده فعلا، وبيفتكر ليو انها تيجي ومعاها حد، بس ليلي بتنزل تعوم في الجرف وبتقول ان صحابها قالوا لها انهم ممكن تطلعوا من تحت. وبتفضل ليلي كده في كل فخ تقابله وبتعديهم لوحدها لحد ما ليو بيفقد الامل انها تعتمد على حد، وبيرجع لمكانه مرهق وبينام من التعب. ولما بيصحى تاني بيلاقي ليلي محضره له الدواء وبتعرض عليه فكرتها في تنظيم الجيش وهم بينقلوا المؤن. لما بيشوف ليو فكرتها بيلاقيها مثاليه وبتوظف الجيش كله كويس، فبيسالها لو حد يساعدها، فبتقول انها قابلت شخص امبارح لانه مش مشكله لو اعتمدت على غيرها. بيحس انه غبي بسبب اللي عمله، وكان اسهل لو قال ليلي على طول انها تعتمد على غيرها. وبعد ما بيرجعوا القلعه بيحكي لستينا على اللي حصل كله، وبيسالها لو عايزه منه حاجه تاني، فبتقول انها استلمت رساله من اكيدينا وانها عايزه تشوف الفارس الاسود او نيكيد. بيخاف ليو انها تكون اكتشفت هويته، بس ستينا بتحاول تهديه وتقول له ممكن عشان ما قدمتش نفسك رسميا فطلبت تشوفك. غير لما كانت بتسال ستينا الدنيا عامله معاها ازاي في المهام، فقالت لها انه نيكاس بيساعدها كتير ومسهل عليها الدنيا. بيقول لها ليو ليه قلت لها كده بس غبيه، بتقول له ما كانش في حل تاني، وكده كده كنت اتقابلها في يوم وجهز نفسك علشان تروح بقى. بيبدا ليو جاهز نفسه فعلا وبيتنكر عشان يروح وهو خايف، فاكيدينا مش مسميه ملكه الشاطئ من فراغ، فلو دخلت فايت مع دور ده هتبقى في نفس مستواه، غير ما عرفتهاش بالسحر اللي في مستوى ستينا ويمكن احسن منها، فاكيد هتقدر تكشفه بسهوله. ولما بيروح لها بترحب بيها كيدينا جامد وبيطمن ليه انها ما كشفتهوش، بس بيلا لما بيلاقيها عازمه على الاكل بتطلب منه كيدينا انه يشيل الخوذه اللي هو لابسها بدل ما هو رافع نصها بس ليه بيقولها انه ما ينفعش يشيلها في حضورها، بس كيدينا مصر انه يقلعها وبتروح تشيلها بنفسها، وبتفضل مركزه في وش له ملامحه كلها وبتقول انها مناسبه لوشه. القلق بقى ماسك ليو اكتر من اللي هيموت ويمشي من المكان دي باي طريقه، فبيجري طريقه هو انه يصب لها الساكي في الكاس علشان تركز في الشرب وتقلل كلامها معاه، وكان هدف كمان انها تسكر فيعرف يمشي. بس الحل ده مش بينفع مع كيدينا تفصل اللي بعد ما بتشرب كتير بتبدا تشرب من الازازه. ولما بيلاقي خطته دي فشلت بيتجه لخطه تانيه وبيبدا يشكر في الاكل انه حلو وفي التوابل اللي جايه من لاغو. بتقول له كيدينا انهم كانوا بيعانوا من نقص المواد، بس السبب ليلي كانوا امورهم بتبقى تمام، وكمان الفضل في حلاوه الاكل ده للطباخين اللي عمله، بس كل ده كان جزء من خطه ليو لانه هو اساسا اللي طبخ الاكل. وبتقول له كيدينا انها دايما كان عندها فضول تعرف مين هو بسبب كلام ستينا عنه، بس كان عندها سؤال وهو ليه دايما ليه لابس الخوذه، فبيحب
بيحب يستغل ليو اللحظه لمصلحته ويقول له انه ملعون ولازم يلبس الدرع والخوذه على طول، ولو قلعهم لفتره طويله ممكن يموت. بتساله كدينا لو ما فيش خطر على حياته بعد ما قلع الخوذه، بيقول لها كل ده فداكي. ولما تسمع كدينا الكلام ده بتتاثر بيه وبتطلب منه نحتفل معاها. ووسط حفلته من طوال دي بتبقى ستينا قلقانه عليه وبتتدخل دينا تقول لها ان في رساله مهمه لازم تعرفها. وبنرجع لحفله شرب كدينا وليو وبتشكرها كدينا على مساعدته لستينا وليلي وانه مرحب بيه سواء بشري او جنس تاني كله مرحب بيه. فبيسالوا عن نفسه بتقول ان ليو هو الوحيد اللي غير مرحب بيه في المكان ده وانه دمر الجيش من جوه، وحتى لو كان في قوه 1000 شخص مستحيل تقبله، فلولا كان زمانه معاه حجر الفيلسوف. بيعرف ليو ان هدفه هو حجر الفيلسوف وده سبب انها ما سابتش ارض البشر حتى بعد ما خسرت. في النهايه حجر الفيلسوف عنده القدره ان يحول ارض القلعه لاراضي خضراء كلها زرع وبيشفي الامراض، وبيحاول الخروج مع انه معظمهم غلط بالنسبه لليو لانه استخدمه على نفسه. بيقول لها ليو انها كانت ممكن تاخد الحجر بالعنف بس هي مش عايزه كده وهدفها انها تاخده بسلام عادي مع البشر. فبيقول لها ليو انه كان في معاهده سلم حصلت زمان بين البشر والشياطين، بس اكيد دينا مقتنعه انها مجرد خرافه والبشر والشياطين مكتوب لهم انهم يبقوا دايما في خلاف مع ان نفسها تغير الواقع ده. فبيسالها ليو لو عايزه حجر الفيلسوف، فمن وجهه نظره لو هدفها تافه زي الثروه والخلود كان زمانها رجعت لعالمها. فبتقول له اكيد دينا ان عالم الشياطين على عكس عالم البشر، فورده حافله هواء ملوث وميته مش نضيفه ودايما في خلفيات فيه على مصادر القليله دي، فهي كان نفسها تاخد الحجر عشان تخليه عالم كويس صالح للعيش لكل اللي فيه. بيسالها ليو لو عرضوا عليها الحجر تاخده وتمشي على ترضى، فبتقول له اكيد بس الخيار ده مستحيل يحصل لان الحجر هو مصدر الطاقه للبشر ومستحيل يسيبوه لحد تاني، بس هي مضطره تعمل كده علشان شعبها. وبالنسبه لليو فهي حتى مش زعلانه، وفي النهايه هو كان محارب بيحارب عالم البشر ضد الغزاة اللي حاولوا يعملوا غزو عليهم. بيفهم ليو من الكلام انها مجرد شخص عادي اضطر انه ياخد قرارات صعبه ضد رغبته علشان شعبه، وكان مسبب اليأس الوحيد ليهم هو الفارس البشري ليو اللي بوظ كل خططهم وقراراتهم دي. ده بتساله اكيد دينا انت اللي انضمت لينا، فبيقرر ليو انه يقول لها الحقيقه بعد ما لقاها فتحت قلبها ليه ولسه يقول هو مين. بيقطع حديثه مستينا وليلة على رسالتين من ميلينيس اللي بيقول انه هيمشي للترحال ومش عايز حد يدور عليه، وادور دي اللي فشل في تدريب الجزء بتاعه قرر انه يتحمل المسؤوليه. بيروح ليو يدور على ميلينيس اللي كان لسه قريب من القلعه، ولما بيلاقيه بيهجم على ميلينيس بيقلع ليو الدرع وبيعرف ان هو، وبعدها بيساله ايه اللي خلاك عايز تمشي وهل في حد عمل لك حاجه وما ينفعش تمشي وانت جرينار ولو مشيت الجبس هيقع اكتر ما هو واقع. بس ميلينيس بيقول له انه يبطل يعامله انه اخوه صغير وهما الاتنين اساسا يعتبروا في نفس العمر. بيطلب ليو يقول له ايه اللي حصل بس ميلينيس بيعمل فيها مش سامعه. ليو بيحس ان ميلينيس مش عايز يمشي زي ما هو بيقول بس هو عايز حد يسمعه، فبيعرض عليه انه يستقيل من انه الجنرال بس لازم يبقى متاكد انه مش هيندم على القرار ده وان ما يبقاش متردد وهو بياخد قرار زي ده. بس بيكمل كلامه انه مش عايز يسيب في الجيش في اللي مضايقه وانه ممكن يحكي له عادي وكلامه ده مش هيطلع بره. بيقول له ميلينيس ان في مقابلات كمان 3 ايام بما انه شخص انطوائي فمش هيعرف يتكلم كويس، فبيفكر انه في 3 ايام دول يسافر ويلف في المدن يمكن يتعلم ازاي يتكلم، بس بيقرر انه مش هيسافر وبيطلب من ليو انه يعلمه في ال3 ايام دول. في الاول ليو كان ممانع بس لما بيلاقي ميلينيس هيهرب تاني بيقرر انه يعلمه وبيقول ان الموضوع مش هيبقى سهل وبيلبس درعه تاني وبيرجع القلعه. بعدها بيبلغ كدينا ان ميلينيس كويس ومش لازم يقلقوا عليه وبيسال عملوا ايه مع ادوارد، فبتقول له اكيد انهم لما وصلوا كان بيحاول فعلا انه يأذي نفسه بس بسبب صلابته جسمه مناعته كويس انه ما بيفكرش يجرب السموم، وبما ان بنته نقطه ضعفه سابتها تخلي بالها منها. وبعدها بيروح ليو علشان يساعد ميلينيس وبيخليه ينزل يخدم في صاله الطعام بتاعه القلعه وبيلبسه لبس خادمه. فبيساله ميلينيس ليه لازم يلبس كده عكس ليو اللي لابس لبس عادي وليه اساسا يشتغل في المكان ده، فبيقول له انه وشه مش معروف زيه فما حدش هيقدر يتعرف عليه وان ده احسن مكان ممكن يطور فيه تقنيه صعبه زي الكلام مع الناس وان ده مش كلامه خلاص وبيطلب منه نسمع اللي قدام. على سبيل المثال لو كان قاعد بياكل هنا في الصاله مع بقيه الجنرالات وحد قال له ان الاكل حلو هو ممكن يكون حلو ويبقى الرد صح وممكن يكون اجابه تانية وهتبقى صح برضه، بس لازم هو يحط في الاعتبار اللي قدامه عايز يسمع ايه علشان يقدر يوصل لاحسن اجابه. وبيطلب منه ميلينيس وصفه سحريه تخليه يعرف يتكلم، فليو بيقول له جرب تسمع اللي قدامك وهو بيتكلم. بيضربه ميلينيس في رجله علشان ما عجبهوش الكلام ده، هو جاي يتعلم يتكلم مش يقعد ساكت. بس ليو بيقول له ان المحادثه دايما بتمشي في اتجاهين وفي ناس بتبقى عايزه حد يسمع اكتر وهي بتتكلم عن مشاكل حياتها والشغل. هو بيكمل كلامه ان ميلينيس هيبقى المحاور في المقابله والدور ده اساسا عايز حد يسمع اكتر ما بيتكلم، وبيطلب منه يجرب يطبق اللي اتعلمه. وبيروح ميلينيس ياخد الاوردر من شويه ذئاب اللي بيعكسوه بسبب لبسه، بس ميلينيس بدا يفهم قصد ليو وبقى بيضرب الذئاب وهو بيقول لهم ان طلبهم ده مش موجود، ولما بيخلص شفت اليوم بيرجع مع ليو وبيقترح عليه انه يعمل مقابله معاه. ليو كان مترقب
مراقب السؤال اللي هتساله، بس جواه كان واثق انه ميلينيس فهم هيعمل ايه. هو بيسال ليو ليه عايز ينضم لينا، وسؤال كمان هو نظريته متغيره. لما قلت انك عايز تنضم لي عشان تبيد كل البشر كنت بتكذب صح؟ ولما بيسمع ليو السؤال ده بيقول له انا اللي كنت مستني السؤال ده يجي من ستينا، في الاخر جه منك. فبيقول له ميلينيس انه طبق كلامه وحط نفسه مكان ليو، علشان كده بيساله ليه قلت كده؟ شخص بقوتك مش محتاج ينضم لنا علشان يبيد البشريه، وهو يقدر يعمل ده لوحده. بيحاول ليه يغير الموضوع ويقول له ما انت شاطر اهو تستحق شهاده، وبيدور على مكان يعلقها فيه. بس ميلينيس بيطلب منه ما يغيرش الموضوع ويساله تاني ليه ما دمرتهمش لحد دلوقتي؟ الموضوع ما يضايقكش انك تبقى منقذ ومتخاطر بحياتك وفي الاخر يقابلوك بكل جفاء؟ وبيساله تاني لو ده ما خلاكش عايز تشوفهم ميتين، وان هو كان عايز يشوفهم. وبيحكي اصله ليو ميلينيس كان نص بشر ونص شيطان، كان اهله بيخافوا منه بسبب قوته فقرروا يبيعوه، وانتهى بيه المطاف في الاخر مع نقابه المختالين. وكانوا فاكرين انه هيموت في اول مهمه ليه، بس هو كما هو بالفطره وفضل يترقى، ومع ذلك عمره ما كره البشر خالص. وفي يوم لما هجم جيش اكيدينا على مدينه وما كانوش عارفين يدخلوا، بيفتح لهم هم البوابه علشان تبدا اكيدينا غزو المكان. وكان مستني بعد الغزو ان اكيدينا تقتل كل اهل المدينه، بس على عكس المتوقع ما عملتش كده، وقالت لاهل المدينه ما تخافوش انتوا في امان. بيستغرب من الناس من حركتها، مش ده اللي كان عايزها تعمله، بس في الاخر منضم لها بدافع خفي مش بيشاركها معاه. وبيحضر الحفله اللي نظمها الناس ليهم، وهو مش عارف هي بتعمل كده ليه، بس ستينا بتشرح له ان ده من خطه اكيدينا، وانها دايما بتعمل كده علشان ترفع معنويات الجيش. وبيقول له ان اكيدينا شخص غريب، لما جت تضمه الفكره عايزه تدمر العالم كله، فرفض لان ده مش هو اللي عايزه، بس في الاخر بينضم لما بيعرف نواياها الكويسه. وبيكمل الناس كلامه انه فضل يترقى لحد ما بقى الجنرال، وكان مخطط انه يقتل اكيدينا ويحكم هو الجيش، بس كل ده باظ بسبب شخص واحد. وبيسال له لو حرب اول مره، وهو بيقول له اقتلنا واقتل البشر كلهم، بس ليو قال له انت بتتكلم كانك عمرك ما شفت يوم حلو، ما تجرب تتفرج على العالم وتشوف حاجه عمرك ما شفتها، ولو لسه عايز تموت بقى قول لي ساعتها. وبيقول له الناس ان الكلام ده مستحيل يطلع من شخص بيقول عايز يبيد البشريه، وبرده مش فاهم هو اللي مش بيكرهه بعد كل اللي عملوه. بيقرر انه يحكي له قصته، وبتبدا من عصر بعيد قوي في طوكيو، ايام لما كانت التكنولوجيا هي المسيطره على كل حاجه، وبيظهر اجناس مختلفه زي اكيدينا كده تسموا فيها بعض الشياطين. وبالرغم من ان في مجموعه حاولت تتعايش مع البشر، بس الاغلبيه كانت بتهاجم البشر، والاسلحه العاديه ما كانتش بتاثر فيهم. وعلشان يقدر البشر يحاربهم قرروا بناء اسلحه حيه اتسمت سلسله قلب الشيطان، وكان منهم ليو. وكان الامر اللي خدها ساعتها انه يحمي البشر حتى بعد ما عدى سنين كتير، وكل الموديلات اللي معاه كبروا في السن وماتوا، ما عدا هو عشان يتمنى انه يبقى طويل العمر. حس ليو خلاص انه فقد فرصته في انه يموت، وحتى لما اختفت الالات والسحر بدا يسيطر. كان موجود، كان على طول موجود في كل معركه بتحصل في اي عصر، بيحارب وبيدافع عن البشر، وبقى اقوى من انه يموت في معركه، وهو نفسه ما بقاش عارف ليه بيدافع عنهم. وكان نفسه حد يجاوب على السؤال ده، علشان كده لما سمع كلامهم انه مش عايزينه حس من جواه بالسعاده جدا، عشان لو حصلت حرب تاني مش هيبقى مضطر يحارب ويقدر يعمل اللي هو عايزه ساعتها. علشان كده كان فرحان ان اكيدينا ما رجعتش لعالمها زي ما عمل ابوها من قبلها. هنا ميلينيس بيوقفه وبيقول له ابوها اي دي كان من مئات السنين، بس اللي بيقول له ما كان في حكيم وقفه، بس في الحقيقه انا كنت الحكيم ده. وبيساله ميلينيس عن عمره، بيقول له ما اعرفش هو ايه في العد بعد ما عدى ال1000 سنه. وبيكمل له كلامه انه فعلا استمتع معاهم وانهم اشخاص كويسين فعلا، وعلشان كده يساعدهم في انهم يوصلوا لحجر الفيلسوف، مع انه ما كانش عايز يقول لحد، بس قال ميلينيس علشان يستريح في الكلام بقى، وطمن ان المقابلات كمان 3 ايام هتعدي على خير، وانه هيقدر ينجح في الحوار مع المتقدمين. وبتكون هنا خلصت حلقتنا في الجزء الاول، فتنسوش تدعمونا بلايك واشتراك في القناه علشان يوصل لكم مننا كل جديد. دمتم سالمين، سلام.